وحشتك يا امي ما صبرا ما فات صبري صبرا ما فات عمل الجو. أديب زكي أحمد عراق الأصل دبلوم ناسيوناليتي ألجيريان، نخدم في صناعة الأحذية التقليدية في شباك البحر، وهذه الصنعة من التراث العراقي الأصيل من بغداد، وعندها هذه الصنعة عندها 4 قرون. كنا نخدموها على نهر دجلة في بغداد في العراق. أنا تعلمتها عن إنسان شيخ كبير علمها لي، وهذا الإنسان الله يرحمه وجزاه ألف خير إن شاء الله. وأنا نخدم بها الحمد لله، نشحت في ولاية البليدة. أنا زايد بالبليدة ومتربي في العراق، كنت في العراق سابقا وتعلمت الصنعة هذه وجبتها معايا، والحمد لله راني نمشي بها البليدة وأنا نخدم بها وأنا عايش بها وتزوجت بها. كان عندي محل، دخلت عندي الزوجة حبت تشتري صباط، قلت لها معليش نجي نتقدم نخطب، قلت لي واقي لا تمرين، ما أمنتش. ثاني يوم جيت خطبتها والحمد لله وسخنا وقبلها وأهلها، واني متزوج معها عندي 20 سنة. عندي حتى فرق بين الجزائر والعراق، كانما بلادي بلاد واحدة، مشي مجانتش ما جاتنيش حشغل حاجة غريبة ولا نحس روحي غريب ولا، الحمد لله وشكر يا ربي. شغل الجزائر بلد لهم، كأنما جيت لأهلي هكذا، كأنما دخلت لنا دخلت لأهلي. لو حتى تكون أمي مش موجودة في الجزائر، الجزائر نحسها شغل بلد الأم، ما أنا زيت فيها. الجزائريين هو شعب طيب، أرقى شعب، شعب طيب وشعب حليم، شعب حليم. حبي يقول أي إنسان يجمع يعيش بالجزائر، شعب متأقلم. الشعب الجزائري شعب ثوري معروف وعنده تاريخ، شعب عريق وأصالة. وشعب الجزائري وش نقول لك سيد الرجال قليل في حقهم، في رجال في ونعم الرجال. اللغة الجزائرية صعبة، اللغة الجزائرية كارثة، كما يقول لك اقعد واقف، ما فهمتش هذايا، يقعد يوقف والله ورا اللي فات. عانيت مع العلم، امي جزائريه صافي، عانيت بزاف. حنوني صاحبي، هذا حنوني وصاحبي والعاصمه يا اخو، شغل كلمات، شغل احنا هذا في العراق ما عندناش.
ما عندناش هذه الكلمة. حاجة حلوة بالجزائريين اللي الإنسان ما يعرفوش يقول له قاع محمد. محمد إذا الإنسان ما تعرفوش تعيط له محمد، مش تعيط له في العراقي، نعيط له أخي. هم قاع أنا محمد يعيطوا لهم كلهم محمد. محمد محمد كلمة كلش حلوة. محمد صلى الله عليه ألف الصلاة والسلام. نحب طعام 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 الجزائر كلش طيب طعام. وعدكم المره كل كي تجيب الطفل ويوزعوا لي الحلوه وشعيطوا له نسيتها. طمينه هي طمينه اموت عليها كلش حلوه. أحب شاب عز الدين، توحشتك يا لميمة، هذا نحبه. توحشتك يا لميمة، صبراً ما فات صبري، صبراً ما فات صبري، عمل الجيب. شونكم عيوني، نموت عليكم.